السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شعيب من قناة الوزين أو حرف المغرب. خوتي اليوم جبت لكم هاد اللمبات اللي كيديروا فيهم الشمع أو اللي كيديروا فيهم البولات في الديور. هاد اللمبات كانوا مرميين في الخردة، واليوم جبناهم حكيناهم تحيد منهم هاك الصدى، ودورنا عليهم السكوتش وحدة وحدة، كل وحدة دورنا على السكوتش ديالها كملناها، وتبعناهم بالمشرط أو على حاد السكين. تبعناهم تدرك هذاك الزجاج كله بقى يبان الحديد، ونجيبو الصباغة رشاشة كتعمل 15 درهم، نرشوهم بها إن شاء الله. وفرجة ممتعة. لا تنسى الاشتراك في قناتنا أندرو. خوتي كما تشوفوا ندور السكوتش هنا وحده وحده. نسرع الفيديو واحد شويه باش يجي الفيديو شويه قصير، ميجيش طويل بزاف.
خوتي حنا بدينا نصبغو فيهم حيت الصوت ديال الاصلي ديال الفيديو، حيت مع الصداع ديال بنادم والدراري الصغار ماشي حنا الصوت باش يجي الفيديو شويه نقي. حنا بدينا نصبغو فيهم وتروا النتيجه في الاخير، وشكرا على تتابعكم. هنايا كملنا لهم الصباغة وكرمو دابا على مدة واحد المدة ديال شي 2 دقائق ولا 3 دقائق، حيت صبغتهم في الشاشة ديال 15 دابا غير يتكرم. هنا نبدا نحيد لهم في السكوتش حتى نوصلهم، اما هو كنبقى غادي نتبعهم بشوية بشوية حتى نحيد لهم السكوتش كلهم باش يبان الجيش. طريقة سهلة اما ولاو جداد بحال ما عمرهم ما كانوا مصدين. دير بهم اي حاجة تستعملهم فيما بغيتي. هانتا هي كنمسحهم الجلد يبان، ونتما غادي بشوية بشوية وكنكملوه. احنا نسرعوا الفيديو ان شاء الله ونتلاقاو في الاخر الفيديو.
هذا هو الشكل النهائي أخوتي، وشكرا على تتبعكم، ولا تنسوا ضغط على زر الجرس وسبسكرايب وتوجيه وتعليقات ديالكم باش يصلكم ديما الجديد. وشكرا بزاف اخوتي، تدعموا القناة ديالنا، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.